الصراحة كنبغي نشكركم على هذه البادرة الطيبة في هذه الايام المباركه. وصراحة انا ما كنتش كنثق في هذا الشيء، يعني ما كنت كيسحب ليا كيدوز بهذه الشفافية هذه والنزاهه، وجيت عادي يعني كنسحب فلوسي من الشعبي كاش من حي المطار، حتى كنتفاجئ بالبنت كتقول لي راه فزتي بالجائزة الكبرى اللي هي الخروف راس السوق. وصراحة كنبغي نشكرهم على هذه البادرة الطيبة اللي قاموا بها في هذه الايام المباركه، وكنشكركم بزاف وعيد مبارك سعيد للجميع. هاد الفائزه اللي فازت معنا بالربحه ديال راس السوق هي من الزبناء الوفيين للشعبي كاش. توصلت بهاد الجائزة اللي صراحة دخلت الفرحة على العائلة كامله. كاين 1000 فائز بجوائز اللي كتوصل القيمة ديالها 5000 درهم. مسابقة ديال راس السوق هي واحد المسابقة اللي كتدخل الفرحة على 1000 زبون، اللي دأبت عليها الشركة ديالنا ديال شعبي كاش كل عام، وهذه النسخة الثانية الحمد لله. بعد التوفيق ديالنا ديال النسخة الاولى، درنا هذه النسخة الثانية والحمد لله تيتكللت بالنجاح، اللي كانت البداية ديالها في 27 ماي وغتستمر ان شاء الله حتى النهاية ديال ليلة العيد الكبير ان شاء الله.